Fermée surpiquée ولا couture fermée couchée. Donc نفس الحكايه لهنا, je dois identifier l'envers. Donc نحط لهنا القفا, donc نقلب ال pièce هذايا على الوجه وهذايا. Donc قبيلي في ال couture fermée بدينا بال machine plate simple هكا ولا لا؟ وقلنا عندنا الامكانيه باش نبدا بال surjet. Voilà, donc باش نبدا لهنا نعمل l'assemblage نتاع les deux pièces بال surjet. Donc نفس الحكايه, donc لهنا نستوي ال pièce نتاعي من الاول bord à bord ومن بعد voilà نكمل. Donc هذايا ال surjet. بعد نمشيو لل simple. Donc بعد ما عملنا ال surjet لهنا, donc نعاود مرة أخرى, نجمو نبداو بال simple وبعد surjet, تنقول لكم بعد أنا هي الخير من بعد. Donc باش نجي لهنا نفس الحكاية كيما قبلي. Donc باش نجي نبدا point d'arrêt. Voilà, donc هذه ال couture fermée هكا ولا لا؟ Donc هذه couture fermée العاديه, donc شفناها. توا باش نعملوا couture fermée couchée. اش معناها couchée؟ معناها ال couture ماهيش باش تبقى مسايبه هكا, باش تكون في ال sens هذا ولا في ال sens هذا. باهي, بالنسبه لل sens لهنا ça dépend احنا والوجه نتاع ال surjet. معناها لهنا obligé خاطر هذا وجه ال surjet انظف, donc obligé وان ال couture نتاعنا تكون couchée في ال sens هذا. اذا كان انا نحب ال couture نتاعي couchée في ال sens هذا, نولي نقلب نعمل ال surjet, الوجه نتاع ال surjet هو من برا, c'est clair. Donc لهنا احنا obligé باش ال couture نتاعنا تكون couchée في ال sens هذا هكا, ال sens هذا, c'est clair. باهي, لهنا توا pour coucher ال couture هذيك, donc عندي trois possibilités: يا اما باش نعمل 1 ملم tout court, يا اما نعمل 5 ملم tout court, والا نعمل 5 ملم, 1 ملم وبعد 5 ملم, c'est clair. Donc لهنا نبدا و même temps كي نخيط نحل شويه ال pièce لهنا. ونكمل bien sûr بال point d'arrêt. Donc لهنا هذه suffisante, يعني نجم شفتوا لهنا كيفاش ال couture خذات déjà l'orientation تاعها, c'est clair. Donc كيما تنجم تكون 5 ملم, كيما تنجم تكون double, كيما خدمنا ال couture ouverte. Donc نعملوا لهنا 1 ملم et 5 ملم. Donc نفس الحكايه. Donc ال surpiqûre, donc كي نحكيو على ال surpiqûre نحكيو على les vêtements sport, معناها sportswear كيما الجين كيما. Donc هذايا c'est une couture fermée couchée. Donc ال couture لهنا ولات ما عادش مصايبه, donc ولات couchée. Donc نعاود, تنجم تكون nervure هكا هوا, كيما تنجم تكون 5 ملم هكا هوا, كيما تنجم تكون les deux à la fois, 5 1 ملم et 5 ملم.